الاخوان، وزير التجاره الفرنسي قال بلي المغرب ما يقاطعش المنتجات ديالو، ومتفق معاه 100%، لان ماشي المغرب اللي يقاطع المنتجات ديالو، المغاربه اللي غادي يقاطعوا المنتجات ديالو. حقاش كاين الفرق ما بين المغرب والمغاربه، اجي تعرفوهم، دابا تعرفوهم شكون هو. هو هضرته صحيحه، وكما شرحت البارح حسب اتفاقيه اكس ليبان المغرب في الجيب، المغرب ديال فرنسا، فهمتي؟ هو الحكومه ما يقدروش يقول لك نقاطعوا خطبه الجمعه، ما يقدروش نقول لك نقاطعوا المغرب، هو عنده في الجيب ديالو، المغرب ديال باه، غير هو المغاربه ماشي ديالو، هي هذه المشكل. قسما بالله اليوم الصباح قلت ما باقيش ندوي في هذا الموضوع هذا، صافي انا مقاطع، الاخرين مقاطعين، كلشي مقاطع، نسى هذا الموضوع هذا، ولكن هما ما بغاوش ينساو، باقي كيدق عليك، وبالتالي غادي نشرت انا قائمه الشركات، وباقي ما حد هما مكملين في هذا الموضوع، حنا مكملين فيه، تينساو ونبقاو مقاطعين. والله الا الاخوان قلنا ننسى هاد المواضيع هادو، ننساو صافي، راه دوينا المنتجات الفرنسيه قاطع ودزنا، ولكن راه الخوت ما بغاوش ينساو. بليس هاد خونا هذا نفس خونا عنده حوار مع المغرب وعنده حوار مع الدول الاخرى. نشرح لك، والله هاد الوزير هذا بنفسه الميساج ديالو لدول الخليج قال لهم عافاكم ما تقاطعوش، كيطلبهم عافاكم ما تقاطعوش المنتجات الفرنسيه، راه ما كاينش شي مبرر باش تقاطعوها، لان هادي تدمرونا. وفي نفس الوزير ملي قال له المغرب لا المغرب ما يقاطعش، المغرب هذا في الجيب اصاحبي، في الجيب. المهم الاخوان ما نطولوش في ستوريات اليوم، راه عندك الليسته ديال المنتجات الفرنسيه والبديل ديالهم، راه ما قلتلكش قاطع فيسبوك، ما قلتلكش قاطع جوجل، ما قلتلكش قاطع يوتيوب، ما قلتلكش قاطع صعيب، منتجات فرنسيه كاين لها 100 بديل، والاخرين حسن لك كاع. المهم فرنسا كدوي كيصحاب راسها شي قوه عالميه بحال الميريكان والصين، ما تقدرش تقاطعوا، تغلغل لك في حياتك في كلشي. غادي نوريوها باللي ما كتسوى حتى بصله، لان اي منتج فرنسي كاين 100 بحاله، كاين البديل، ودابا غادي نوريوها باللي ما كتسوى حتى بصله. الاخوان واحد الحاجه مهمه، ما تبقاوش تضغطوا على الانفلونسرز تقول ليه دوي حتى انت في هذا الموضوع هذا، بارطاجي، راه ما يدويوش، راه الانفلونسر خواف، الانفلونسر راه عبد ديال الدرهم والدينار، مع احترامي لك الا كنتي انفلونسر، ولكن هذه هي الصراحه، وانا راني كنحترمك، ما عنديش معاك مشكل. هذه نقطه، هذا راه ماشي كلاش. المهم انا باش نفسر الاخوان باش مابقاوش يحقدوكم تما، علاش ما غاديش تدو، ما تقدروش تدويو، وما عندكش الحريه ديال فمك، وما عمرها غادي تكون عندك بالمناسبه، لان ديما الا دويتي غادي يحطوا عليك شركات الاشهار، غادي يحطوك في واحد لا ليست نوار سالين. هاد حاجه وحده اللي طلبوا من الانفلونسرز، ماشي هي يدويو، طلبوا منهم الا جاتهم لي زاجون دو كومونيكاسيون قال لهم كومونيكو على ديك المقاطعه، شنو هي المقاطعه، وما عندنا ما نديروا بالمقاطعه، المقاطعه هي اللي كنمشي كنكاليزي فيها الورقه ديال المقاطعه اللي كنعرفها انا، لا ما يقبلوش، صافي هادشي اللي بغينا منه. وحاجه اخرى كنت قلتها في كاع الفيديوهات اللي فاتوا، الايامات اللي فاتوا، المقاطعه اللي فاتت في المغرب انا ما كنت فيها لا من قريب لا من بعيد، وكما قلت كانوا اصدقائي خدموا مع الشركات باش يغيروا الراي العام ديال الشعب، باش تحيد المقاطعه، وبيان سور وصلوا للتارجت، وصلوا معلم الهدف ديالهم في الاخر. استعملوا الانفلونسرز، استعملوا لي باج كبار ديال فيسبوك، استعملوا لي بروفيل كبار ديال انستغرام، بقاو تيدوزوا في لي ميساج، وبيان سور انت بلا ما تحس ساقيتي، لانهم ماركترز بحالي، بيان سور غير انت هاد المره هادي ما تجرش. غنقول لك معلم، كانوا خدامين بالتعليقات حتى هما، كانوا كيبخسوا المقاطعه، كانوا عندهم بزاف ديال لي بروفيل، كيدخل على المقاطعه، انا ما مقاطعش اخويا، المقاطعه انا كنعرف مقاطعه وحده هذيك اللي كنمشي كنكاليزي فيها الوراق الناس باقا كدوي على المقاطعه، صاحبي شكون اللي بقى مقاطع، كيبخس المقاطعه. واستراتيجيه اخرى هي تشتيت الانتباه. الا عقلتوا في المغرب بديتوا مقاطعين ثلاثه الشركات، من بعد مشاو كيكتبوا الشركات كاملين باش يشتت لك الانتباه، في الاخر لقيتي راسك ما بقيتيش عارف شكون اللي كنتي مقاطع شكون اللي ما كنتيش مقاطع. هادشي اللي داروا لكم وتجريتوها معلم، السلام عليكم. حاجه اخرى، صنعوا لكم واحد النصر وهمي، مثلا تنقصات 4 دريال، الحمد لله حققنا المطالب ديالنا، ونقصات 4 دريال، وهاد القرعه هادي زادوا فيها نص سيطره وكذا، الحمد لله صافي قطع لنا المقاطعه، الحمد لله وصلنا للمطالب. انت ما وصلتي حتى لعبه بالرجوله ديال الصراحه. بحال فهاد الشيء الاخوان كانوا تستعملوا بزاف ديال الانفلونسرز ديال راك صافي وصلنا للنصر، حققنا المطالب، كانوا تستعملوا بزاف تاع لي بروفيل ديال لي باج فيسبوك الكبار، كانوا كينشروا تيتخلصوا تينشروا منشورات، تستعملوا دي بروفيل ديال انستغرام كانوا كينشروا منشورات حتى همايا. المهم الاخوان المقاطعه اللي فات انا ما كنتش فيها، ما عندي بها حتى صله لا من قريب لا من بعيد، ولكن كنت كنشوف اصدقاء اللي عندهم دي زاجون دو كومونيكاسيون وكيبيعوا لي لايك وكيبيعوا الفيوز وكيبيعوا، كانوا فهمتي كانوا تيسرحوا لي بنادم. المهم الاخ هذا هو الشيء اللي طلب من الانفلونسر، غير دخل سوق راسو يخلي هاد الموجه دوز، يخبر حتى تفوت هاد الزوبه عادي، احسن حاجه ما يمكن يدير يمشي يدوي لنا في الطياب، يدوي في اي حاجه، الله يسر لها، ماشي الاخوان كنحتقروا، الله يسر لها، راه بيان سور راه الكارير ديالو كيهدمها الا دو، انا نقول لك. والمحرك الاخوان ديال الحياه هو المال، عليها الانفلونسر يلقى في اشهار من هنا، يلقى في اشهار من هنا، شوت اوت من هنا، وكا باش يعيش الانفلونسر، ما يمكنش تقتل له الكارير ديالو، وحنا هادشي اللي غادي نديرو.
المحرك هو المال، هذاك المال ما نعطيوش للشركات الفرنسيه والسلام عليكم. الخوت تبارك الله عليكم، سمحوا لي بزاف طولت عليكم، سمحوا لي ما كنتش بغيت ندوي كاع في هذه المواضيع اليوم، ولكن بما ان الاخ ديالنا دوا وقال لك حنا راه في الجيب خاصنا نوريو حنا ماشي في الجيب. فعلا عنده الصح، المغرب ما يقاطعش، ولكن حنا المغاربه غادي نقاطعوا. تبارك الله عليك قاطع وما حدو كيدوا نبقاو ندوي. تبارك الله عليكم. الاخوان قبل ما نمشي، ملي كندوي على هذه المواضيع ديال فرنسا كاين بزاف ديال الناس كيتقرصوا. بيان سور ماشي الفئه الكبيره، الا جينا نديروا 10 90 تلقاوهم مع المقاطعه واحد 10% كيتقرص، لان مو هي فرنسا قصتي لي ماما. وكيجي كيبدا تيحاول يهينك ديال شكون انت باش دوي، وشكون اللي عطاك هذه الحق هذا باش دوي، وشنو درتي بالسلامه حتى دوي، وشنو هذا الليفل هذا اللي كيسمح لك باش دوي، والناس اللي قاصه دوي هما السياسيين، انت ما عندكش الحق دوي. غنقرك شكون انا الاخ مع واحد ليكيب ديال المغاربه، وحنا 100% مغاربه، عاوننا الاف الشباب هذا العام هذا باش بداو كيدخلوا الفلوس من الانترنت. فاتوا المغاربه دخلوا اكثر من 60 مليون دولار هذا العام هذا عن طريق هذا العبد. واخا ما يمكنش نقول عن طريق هذا العبد، على حقاش حنا ايكيب، واحد العمل ديال واحد ليكيب اللي الحمد لله باقا حتى يومنا هذا 100% مغربيه، يقدر في الفيوتشر تباع لشي دوله اخرى باش نكونوا صريحين. يعني درنا واحد العمل اللي ما داروش 99% ديال السياسيين اللي واخدين مقاعد في ديك البلاد. وهذا الشيء ما ندويش على كاع المساعدات اللي كيكونوا، داك الشيء المهم في البدايه تاع كورونا، بلا ازمه كورونا شحال ديال لي زيفينمون اللي كندير فابور في المغرب هي باش نوعيو الشباب ونعلموهم الانترنت ماركتينغ ويصوفي راسهم، وبزاف ديال الشباب صوفاو راسهم. باش ما نكثروش الهضره، ساعدنا بزاف المغاربه، والفلوس يوميا الحمد لله كتدخل للبلاد وعن طريق داكشي اللي علمناهم، وهي اللي دازوا عن طريقنا. الفلوس اللي دازوا عن طريقنا فات 60 مليون دولار داخله للمغرب هذا العام هذا دازت عن طريقنا. مال هادشي عن طريقنا. اما اللي ما داش عن طريقنا يتعلم منا ومشى خدام في بلاصه اخرى الله يسر ليه، المهم ودرنا واحد الامباكت. غنقول لك الفلوس اللي ما داش عن طريقنا كاينه واحد 95% ديال الفلوس، على حقاش حنا ما كنقلبوش هي ناكلو، كنقلبوا البلاد تحرك، يعني كنفيدوا البلاد وكنتقاتلوا في سبيل البلاد. يعني الاخ بدل ما تجي تقول لي شكون انت باش دوي، شكون اللي عطاك هذا الحق هذا باش دو ما دويش، انا راه عطيت لديك البلاد وفت ديك البلاد اكثر من 99.99% ديال دوك السياسيين اللي مريحين تما، باش نتفاهموا بالارقام ماشي بالهضره، وما عاطينا الهضره. يعني هما راه عاطيني الهضره وكيتخلصوا، حنا راه عاطين الخدمه وما كنتخلصوش وما كنتسناوش الخلاص وكنخدموا وباقي غادي نخدموا. ولا كلت دابا اكثر من 60 مليار، صبر السنين غادي توريك، وتجي انت ما دير حتى حاجه في حياتك تقول لي بصيتك شكون باش تدوي. جايز ما نطولش في هذا الشيء، اعتبرني حتى بصله. المهم غادي نبقى ندوي، غير ما تحاولش تحقر عباد الله، على بعض المرات هذاك الشيء اللي كتجي كتحقرو غيحقرك. حاول ديفلوبي راسك عاد جي دو. تبارك الله عليك. خلينا من هذا النوع ديال الاخوان طلعوا لي في راسكم بالتوفيق لكم. الاخوان المقاطعون، هذا بعض الميساج ديال المقاطعون، كمل اخويا في المقاطعه، راه عندك الليسته المنتوجات الفرنسيه، عندك البديل ديال دول اخرى، ولكن منتوج مغربي احسن لك كاع. الاخوان في اطار استراتيجيه التبلبيليه، كاين اللي كيقول لك الا عندك مولينكس لوحه، الا عندك رونو لوحه، الا عندك شي ماكياج لوحه، لا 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 لا، داكشي شريتيه ديجا، استعملوه اخويا بصحتك تستاهلوا، ولكن من هنا لقدام ما تعطيش درهمك. سمعناش كنقول لك. الخوت والبنات حتى هما، الدراري والبنات، غادي نبارطاجي من ورا هاد ستوري عاوتاني الليسته اللي ديجا بارطاجيت، هزوها نشروها في الفيسبوك، نشروها عين الخوت المغاربه الاخرين. الدول الاخرين العربيه غادي احسن منا، واحد الدول العربيه كاريفور ما دخليت حتى واحد في 24 ساعه والو. هيا الاخوان غادي نبارطاجيها من ورا هاد ستوري، هزوها بارطاجيوها في فيسبوك، بارطاجيوها في تويتر، بارطاجيوها في يوتيوب، بارطاجيها وصلها للمغاربه الاخرين، خليهم يعرفوا. بارطاجيها معاهم هنايا، بارطاجيها هزها، دير لها سكرين شوت وبارطاجيها بلايص اخرين. تبارك الله عليك. هاي الاخوان ملي ولينا مقابلين دابا الردود، مع كانوا الاخوان ملي دوات تجيب خشي، قال لك شنو قلتي في قضيه تجيب خشي؟ قال لك هاد الناس ديال الانستغرام ما فادوا البلاد حتى شي حاجه، وما عطاو البلاد حتى شي حاجه، وعاطينا يلاه الهضره في الانستغرام وما تيقدموا حتى شي اضافه. الاخوان كنتحداو تجيب خشي يقول لنا شنو قدم هو للبلاد، علما ان الدور ديالو انه يقدم البلاد لانه مخلص، وحنا قدمنا اكثر منه للبلاد. واني تندوي في انستغرام وقال لك ما تيقدموا والو. لا، داكشي اللي قدمت انايا للبلاد مع ليكيب اللي معايا اكثر منك بزاف. ونسيت ما قلت واحد الهضره تجيب خشي، حنا راه ما مخلصينش، حنا راه خدامين وعطينا لديك البلاد اكثر منك، لا مجال للمقارنه، لا مجال للمقارنه، وحنا ما مخلصينش، خدامين بيليكي. انت راك مخلص وما عاطي والو، راك انت اللي يداوي. وعاود الحساب. هادشي اللي درناه السيد ديب خشي في عام ما درتوش نتوما بديك الميزانيه اللي كتجي في اقليم ديال التنميه البشريه، كديروا بها هذوك المشاريع الفاشله ودوك الفلوس اللي كتشفر والمشاريع اللي كتفشل. درنا حنا احسن منها بزاف، وحنا ما عندنا ميزانيه التنميه البشريه، ما عندنا دعم لا حتى حاجه. ما عندناش السيد ديب خشي الميزانيه ديال التنميه البشريه، ما عندنا حتى شي تمويل، ولكن عندنا هذا ما عندكش.
هادشي على حقيقتاش انت واحد الوقيته حتى انا فوتني الدرهم ملي نكبر، على حقيقتاش انت قديم سيد قديم، خصك تمشي فحالك، راه سالات ساعتك. مع الاخوان السيد ديبخشي دريس ديبخشي كبير فلاش، فهمتي قتل الوالد ما جاش شدو معاه في قضيه ديال السياق وزيد في حالك، فهمتي. ولكن غير والله راه هادي الصراحه، انه راكم ناس كبار ما بقيتوش تتماشاو مع الوقت، راكم هي معلقين ومعطلين. والله السيد دريس ديبخشي راه ماشي اهانه ولا شي حاجه، راه فهمتي راه تعطلونا فريمون. دابا نتوما هما اللي شادين البلاد وعقليه قديمه وباقيين كتفاهموا بالورقه والستيلو وسيركاليزا، راه هادشي راه هربوا عليه الناس في الدول الاخرى، فهمتي. راه نتوما معطليننا ومرضيننا. والله باش ندوي معاك السيد دريس ديبخشي بكل صراحه، يعني راه ماشي تطاول هذا ولا سميتو، راه فهمتي راه ما درتوش، راه الغالب الله. يعني حنا نجيو ندوي على عام، هادشي اللي درنا في عام وداكشي اللي درتي انت في حياتك كامله للبلاد، راه لا مجال للمقارنه، لا مجال للمقارنه كاع. يقدر يجي واحد السؤال ديالو ملي نتوما واعرين علاش ما تدخلوش هاد اللعبه السياسيه، لان راك عارف فيها كيفاش كتلعب، راك عارف ال 207 وجمع ليا الناس ديال الدواوير وجيبوهم يصوتوا وداك الرقيع. حنا ما تنلعبوش داك اللعب الموسخ من الاخر، هادشي اللي كاين. وداكشي ديال شري الاصوات ديال الاعضاء الاخرين اللي غادي يصوتوا على الاخر وسد عليهم في الدار تمايا تتفوت الانتخابات، وخلي الاعضاء اللي غادي يصوتوا لهذاك صاحبنا اللي شاري الاصوات ديال داكشي لعبه قادره وبلا ما نبقاو ندوي عليها، فهمتي. يعني ما فينا دخلني نلعب في الغيس وكنشهد بها وكنعترف بها. نتوما ماسترز في هذيك اللعبه ديال السياسه، فهمتي. ما يمكنش حنا كدي جون نجيو نديروا بلاصتنا معاكم، فهمتي. ولعبه قادره اصلا، نتوما اصلا خديتوا البي اتش دي الدكتوراه في، ما يمكنش، ما لا مجال المقارنه نجي نتنافس معاك انت. ويقدر صراحه هاد الجمله تخليك تقولها دونك حنا واعرين، لا راه ماكم واعرين ما والو، على حقيقتاش الوعوريه هي شكون اللي كيخدم البلاد. انا قلت لك حياتك كامله جمعها من نهار تزاديتي شنو عطيتي للبلاد، شحال دخلتي ديال الفلوس للبلاد. حنا داكشي اللي درنا في عام ما درتيش انت في حياتك كامله. بيان سور هادشي ماشي من واحد المنظور ديال السياسه، هذا من واحد المنظور ديال الخدمه، يعني بنادم تيغار على بلادو وباغي يخدمها. اما من المنظور ديال السياسه حسب التعريف اللي كان واحد السيد واحد الوقيته انا استشرت معاه، قلت له انا باغي ندخل هذه اللعبه هذا كيفاش. شحال هادي يعني كدوي على شي 10 سنين هادي، فهمتي. 10 سنين هادي. واحد اللي الكاتب الاقليمي ديال واحد الحزب، فهمتي. ريحت معاه قلت لي شوف انا نخلصك، انا ديما عزيز عليا نشري ليكسبيريونس ديال اللي سابقيني، شرح لي هذا الشيء كامل الخص ليا شحال. المهم كان قال لي عرف لي السياسات السيد الله يرحمه، وجاوبته بداك التعريف ديال المنجد لاني كنت نيه، ويقول لي لا ولدي ماشي هذه السياسه، السياسه هي تكذب على المواطن، كتحط له واحد السقف ديال الامل اللي كيبان ليه حقيقي باش كيصوت عليك وانت راك هي كتكذب عليه. المهم وانا كنت كندوي بحورقه ديك الساعه وهو تيدوي لي على الدمام وشراء الدمام والاعضاء والاصوات وداك الشيء، وكان كيدوي لي على علاش تنقول على الشنطيه ديري بحال هكا كيزفت محفر وما تيتقادوش مزيان. قال لي لان كل عام خصنا نخرجوا الميزانيه، شرح لي كلشي. وإلا كتجينا الشانطي مزيان راه ما نبقاوش نخرجوا الفلوس، خاص ديما الشانطي نقادوه محرتك باش ديما يتحفر ديما يتدقدق باش نعاودوا نخرجوا الفلوس، فهمتي السيد. المهم شرح لي كلشي صافي، انا فهمت اللعبه ماشي ديالي، لعبه قادره. كاين واحد بغى يخدم وكاين واحد بغى يلعب ديك اللعبه راك عارفه.